السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله يسعد مساكم جميعا بكل خير. يا رب، أنا صار لي موقف الليلة في محلات الجوالات وبحكي لكم، وهي نصيحة ترى. موجود في محل جوالات ودخلت على ذيك البنت معها جوالها ايفون، عندها مشكلة في الاي كلاود، وتشرح للعامل اليمني مشكلتها. كانت تقول للعامل هذا مشكلتي مو في الاي كلاود، في الايتونز بشكل عام، اني اذا حملت برنامج ما يتحمل. قال لها اليمني اعطيني ايميلك ورقمك السري. فعلا فقعدت البنت تسجل ايميلها ورقها ورقمها السري. فالتفت عليها انا قلت يا اختي ممكن نصيحه، انا لاني حانها، لاني عارف انها مو فاهمه شيء. طالعت فيني كذا بنص عين وقالت نعم سم امر. قلت يا اختي ترى اذا اعطيتي ايميلك الشخص هذا ورقمك السري يقدر يشوف نسختك الاحتياطيه كامله، صورك، ارقامك، كل شيء. قالت يا رجال الشركه ما نزلت الجوال هذا اللي هي ابخص. قهرتني. قلت اوكي الشركه ابخص، اوكي انا بتحداك. قالت وش تحديك؟ قلت انا بحمل ايميلك عندي بجوالي هذا الايفون، اذا اثبت كلامي انا وطلعت صورك والاشياء حقتك ما بي منك شيء، واذا كان كلامي انا غلط فلك ايفون جديد هديه، ايفون 6. اختار اي ايفون تبينه واطلع لك الحين من المحل. فكرت شوي قالت ما في مشكله قدام، وفعلا دخلت ايميلها ورقمها السري في جوالي الثاني. انا عندي جوالين ايفون، دخلت بجوالي الثاني وبديت احمل، لقيتها نسختين احتياطيه، حملت احدث نسخه. قاعد يحمل الجوال تقريبا نص ساعه. بعد ما تحمل طبعا كل شوي تقول لي ها كتبت على اصبري تبين ايفون؟ قالت ايه. قلت اصبري. بعد ما تحمل كل المعلومات في جوالي وريتها، قلت هذه صورك؟ قالت ايه. قلت هذه برامجك؟ هذه الاسماء حقتك؟ البنت انصدمت، قالت ايه والله انك صادق. قلت ها خلي الشركه تنفذ. قعدت تتعذر البنت وانا اسف. قلت لا والله عادي، بس انا ليش قلت لك الكلام هذا؟ لان اغلب البنات تشتري جوال جديد واليمني الكلب يدخل لها الايميل حقه. وحتى لو ما سويت يا البنت، يعني يمكن بعضهم يجيني يقول لي طيب ماني مسوي نسخه احتياطيه، حتى لو ما سويت نسخه احتياطيه في شيء اسمه تدفق الصور ما تدرين عنه. تجي البنت على نياتها تشتري جوال جديد ويدخلها اليمني الايميل حقه ويفتح تدفق الصور. تدفق الصور هذا وش هو؟ صور مشتركه بالاجهزه. لذلك يا بنات انتبهوا، والله العظيم اني اقول لكم وانا صادق، انتبهوا. شريتي جوال خلي احد ثقه يسوي لك ايميل لحالك انت. اذا في واحده فيكم قد شرت جوال ودخلها العامل ايميل، تشوف شخص ثقه يحذف الايميل ويحذف النسخ الاحتياطيه اللي في الايميل كامله، شخص فاهم يعني. اي شخص عنده استفسار بخصوص كلامي هذا يجيني على الخاص ويبشر باللي يبي. اي شخص ما يعرف كيف يحذف الايميل وكيف يحذف النسخه الاحتياطيه يجيني وانا اعلمه. وكذلك اي شخص يبغى يسوي له ايميل مجاني في الاي كلاود في الايتونز بشكل عام يجيني وانا اعلمه كيف يضبط له ايميل مجاني. هذه كانت نصيحتي للبنات، والله العظيم في كثيره خواتنا وخواتكم واهلنا واهلكم ما يعرفون الشيء ذا، فبلغوهم بالكلام هذا، واللي يقدر يحفظ مقطع يحفظه ويبشر.